مرحبا بكم في لاشين مات بونزاي. اليوم جينا نهضروا على واحد العفسه، واحد لي فوس انفورماسيون يمدوهم على لا كولتور دي بونزاي. واحد العفايس يمدوهم سي دي زاستوس سور انترنت سور يوتيوب، يقول لك كاش كو تو دوا فار ولا واش لازم دير و لو بونزاي دانتيريور و لو بونزاي ديكستيريور اكسيتيرا. سقساني واحد قال لي يا ودي est-ce que le bonsaï c'est une plante d'intérieur? Il a le bonsaï c'est une plante زعما نقولوا d'intérieur تحطها في الدار ولا داكور وي كاين اسباس من الاسباس. دوك انت راك داير ان بونزاي تاع اون بلونت كلاس اون بلونت كلاس ولا كراسولا ولا داير لي اسمها ليليفانت باش جماعة الطفل اللي يعيطوا لها لا بلونت دو جاد. الا راك دايرها تنوض وحدها في الدار تحقيها ان بو ديميديتي ولا ومام تحطها في سخانه تنوض لك باسكو سي تاع لافريك دو سود هادية. سقساني قال لي اسكو شوف ما كاش ان بونزاي دانتيريور ولا ديكستيريور هكذا. كاين لي زارب يعيشوا كاع برا، كاع يعيشوا على الاكستيريور او ميليو ناتورال، ما عندوش ربي سبحانه خلقهم برا. ايماجين انت تحكم هنا تدخلو للدار وتخليه هني دونيتي شغل حبطتو داخل كاف، حطيتو داخل كاف يعيش لك. بالك لي فوي، بالك اللي عندهم الوراق اكسيتيرا، مام هادوك يحتاجوا الشمس، عندهم لا فوتوسينتيز، يحتاج الشمس، لازم له الشمس. اكونديسيون وقتاش تدخل لو بونزاي هذا سان بري بونزاي، هذا مازال واحد اون اني ولا دو. لا ميم شوز بور لوريي روز، هذا سي لوريي روز اون فورم سيمي كاسكاد، معناتها هذا هابط تقدر تحطو ابخي كي نبدلو لو بو تحطو سور ان ايتاجير، وهذا يجي هابط لتحت افيك افيك لا غوص تاعو لي غوص تاعو سا ديبون. دخلو هدايا بالك اون بيريود دو جيل، باسكو ما يكونش صحيح كيما يكون مغروس في الارض. كي يكون مغروس في الارض جذورو في الارض اكسيتيرا الى تو سكيفو. جذورو ما تقيسهمش اون سيغتان طومبيراتور ماشي كيما لو بو هنا الجليد اكسيتيرا. الجليد كابابل يقتل لك الارض هدايا الى فاتو تقاسو فريمون اكسيتيرا ويدبال هنا ما كاش كيفاه يريكوبيري، ما عندوش تو سكيفو هنا باش يريكوبيري. معناتها دخلو في لا بيريود دو جيل. لا بيريود دو جيل حنايا جينيرالمون ندخلهم من اكتوبر حتى لفان جونفي، ماشي ندخلهم دائما نخليهم في الدار. معناتها لازم لك لاسيستونس، معناتها تدخلهم في الليل وتخرجهم الصباح، وكي تكون الشمس تحطهم في الشمس، حطهم كاع في الشمس. الور يا جماعه ما اكزيستيش ان بونزاي دانتيريور. ان بونزاي دانتيريور هذيك راح دير بلونت كراس وحطها كاكتوسا ولا هذيك تقدر تعيش هكذا، ما تحقش الماء، ما تحقش بزاف. ولا لا بلونت كراس جينيرالمون كاسولا ولا هادي اليفانت باش ولا بغيف هادوك مام تخرجهم برا في الشمس اون بلان سون 40 دوغري ما يصرى لهم والو. مي بون كيما هادو تاع برا ربي خلقهم جونيفيليي لا طويا لو بان كاع لي كونيفير تاع برا تاع الشمس تاع اكسيتيرا. برك لا بيريود دو جيل دخلهم. دوزيام كيستيون، واحد سقساني قال لي اسكو سيغ انترنت راهم حاطين لازم تسقيه هذا لو بري بونزاي ولا لو بونزاي تسقيه 3 فوا بار جور، ولازم له كيف 3 فوا بار جور راهم لي جذورو يغرقوا يموتوا يتعفنوا كاع. دوك يا جماعه فهموا حاجه. دوك انايا راني في الجيري، راني مبريباري هذا، لازم جو برون سوان دو هذا على حساب لو ميليو اللي راني فيه انا. دوك اللي راهو داير هذا في باري وين كاين موان 5 دوغري ولا في الالمان ولا سي با باراي، ولا اللي دايرو في تامن راست عنده فوق 32 34 دوغري. مام حنايا كيما دوكا رانا في ديسمبر تقدر صباح في تامن راست ولا عينا ميناس او داير عنده 40 دوغري. ولا بيريود تاع الشتاء ولا بيريود تاع الصيف سي با باراي. الصيف وي جويي اوت هذا ما نعطيلهم جوسكا 3 فوا بار جور ونسقيهم بيان، باسكو من الغدوه من داك يكون نشف، ترى لو تيرو يكون نشف. صح في الشتاء
نسقيهم اون فوا باغ سيمان، باسكو كاين بروده، كاين هادوما لي فاي يفون ابسوربي. من بعد هذيك ندير لكم اون فيديو كيفاش تعرفوا كومون تيستي التيرو تاعكم، اسكو نشف كاع ولا ما نشفش كاع. كاين سارتان استيوس يديروهم باش نتا ما تغلطش، باسكو لو بونزاي il faut toujours le surveiller. فهمتني؟ تروازيام كيستيون، واحد سقساني قال لي كي يكون لو بونزاي مريض نعطولو لي زونغري، نطبعولو لي زونغري باش يعاود يحيا. سي فو. كي يكون بونزاي مريض ويبدا يطيحلو الورق، يفا بيرد سي فوي باغ اكزومبل، هادو يبداو يطيحو ولا يبداو يصفارو ولا تجيهم الكحوليه، ولا الحاجه الاولانيه اللي ديرها تحبس له الماء. الحاجه الاولى اللي ديرها تحبس له الماء. هادي نعطيك فلاستيوس تاع اون بلونت بدات تموت لك. هادي بروشينمون نزيد ندير لكم فيديو، با سوسي. هادي لا بلونت راني شفتها بدات تموت، بدات تصفار، بدات كاينه حاجه. لا بروميير دي شوز اللي نديرها نحبس الماء. نحبس الماء، مور الماء نشوف البو، بالك لي راسين تاعها صاي طلعوا، لا بلونت بدات تخرج، بدات تغم. بالك عندي التراب سبسترا عيان، غنديرلو الماء ما يلحقش العروق، يحبس هنا يتعفنوا. لي زونغري سي بور اوتر شوز، ماشي باش تصيبها مريضه. بالك نحوس نفهم علاه ولا صفوره، اسكو اكسيدو ولا الكحوله، بالك سي ميكروب، بالك سي دي بكتيري اللي داروها، كيما كاين لي بيسرون، كيما هادي فيها لي بيسرون. لي بيسرون انا نطاكيهم بال ندير لو فيناغ في الماء دون ان فابوريزاتور، نخلطو مليح ونرش لا بلونت، ما يصرالها والو، او كونترير. وعلاه يجوها لي بيسرون هذوك لي مالادي نهضروا عليهم. نتا علاه لاف تاعك تمرض باسكو بالك سي توا لا كوز علاه مرضت، بالك سقيتها بزاف ضعفت، نتم يجوها لي بارازيت اكسيتيرا اكسيتيرا، تجيها لاشوني كيما هادي عندها لاشوني، كيما هادو عندهم لي بيسرون. انا خطره حكمتها اون بيسرون، يحكموها لي بيسون، عرفت باللي سي اكوز دو داروزاج. قعدت ناروزي فيها بزاف، من بعد واش صرالها تمرض لا بلونت. كي تمرض يجو لي بيسون، هما وقتها يجو لي بيسون، يجو نهار تكون لا بلونت مريضه ولا لا شوني ولا اكسيتيرا. لا كاتريام كيستيون كيما درت لكم في لا فيديو اللي من قبل، قال لك اسكو البونزاي سي ان اربر لي دوريجين جاينا، دوريجين جاي صغير. يا ودي لا لا، ما كاش حاجه تقدر دير مينياتور لكل حاجه. جميع كاش ارب تقدر ارب ولا ارب فرويتي ولا ارب اللي مثل الفاكهه، تقدر ترجعو صغير هكذا 10 15 سنتيمتر 30 سنتيمتر، هي ما كاش كاع بروبليم. لا بروف انايا دوك نوري لكم واحد الحاجه، باغ اكزومبل هادو مازال ما مشى هايديك هادي. ابري جو في فير اون ليغاتور نخليها غير صغيره، هادي ما فيهاش الفياج وين طاي اكسيتيرا، ماشي كيما الجانيفريي ولا الدفله ولا لوريي روز ولا باغ اكزومبل جو سي با انا هادي اللي هضرت لكم عليها لا دانيير فوا البنجامينا ولا. وهادي تشينا صغيره هايديك تشوفوا فيها ها. هادي سي اون غران حطيتها عندها بريسك اون اني، اي تطلع نزيد نخليها شويه، من بعد ندير لها لا ليغاتور وتطلع بهذيك الفورما هكذا صغيره. ابخي نخرجها نقطع لها لو بيفو كيما فهمتكم في الفيديو اللي من قبل، نقطع لو بيفو هذاك، لا بلونت تريح، تخدم بلي غادي تاعها، تخدم غير بهذوك الجذور الرقاق هذوك يابسوربيولو وتحس روحها بيان وكلش. هذا ما كان كاينه هذه وقت اخرى، هذه عندنا 3 زون هذيك، هذه اون فوالا ليغاتوري اونصومبل ان شاء الله. هاي هذه دوك نخليها في لاطاي، هذه برك ندير لها لا ليغاتور ونصبر. هذه هي لو بونزاي، لازم تكون عندك اون باسيونس سي تو. حاجه واحده اخرى، هادوما جينيرالمون هادوما اللي سقساوني، و اون بليس ميم كي شفت في انترنت جينيرالمون يقول لك يفو لاغوزي 3 فوا بار جور. وي مي يفو بريسيزي ا كيل بيريود تاروزي 3 فوا بار جور لو بونزاي تاعك ولا البخي بونزاي تاعك. ا كيل بيريود في الصيف وي نعطيلو الماء جوسكا 3 فوا، في الشتاء علاه 3 خطرات، الشتاء اللي نقتلو. فهمتني؟ هذا ما كان. ومن بعد نهضروا على دوطر شوز اللي يمدوهم، يقول لك لا طاي اكسيتيرا لازم طايه تال باغ اكزومبل افريل مي، لازم طاي كيفاش طاي نتا بونزاي افريل مي هو يكون في لابوس تاعو.
وهذا ما كان. وجيسبر كي عجبتكم لا فيديو، ماذا بكم الى عجبتكم فريمون تبعونا، ديروا لنا ان بوس وبارطاجيو مثلكم، وسلام عليكم.